ال rond-point. السلام عليكم إخواني المغاربة، أخواتي المغربيات. اليوم نشوفوا الفرق ما بين البقر البرازيلي والمغربي، وغتلاحظوا معايا بالدليل القاطع. أو واحد l'article يقول أن هاد البقرة سميتو نورلي الهندية ومن أصل هندي، وقال لك يتميز بلحم لذيذ وأقل دهون مقارنة بالسلالات الأوروبية، ماشي بالسلالات المغربية، بالسلالات الأوروبية. يعني ملي كن comparer يو ما بين هاد البقر اللي كتشوفوا قدامكم والبقر الأوروبي اللي هو هذا اللي غتشوفوا في الصورة دابا، البقر البرازيلي خير وأحسن طعم من البقر البرازيلي. و bien sûr كيبقى البقر المغربي هو احسن ال top، حيت كياكل العلف عادي وعندنا طبيعة زوينة الحمد لله، وما عندناش العلف فيه des produits chimiques. ولكن اللهم نعمش ولا العمى، البقر البرازيلي حلال طيبة جميل، ما يخلعوكمش بهاد ال phobie اللي كدور دابا في الميديا. يعني انسان ياكل يقول بسم الله وربي كبير. ونتمنى لكم الصحة والعافية إن شاء الله. ما تنسوش معكم واحد like، abonner، تشجيع. السلام عليكم.